بخير الغزالات ديالي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنت كندير فيديو، المهم كيضحكوني، المهم ما خلانيش نبقى نصور، كيضحكوا فيا. المهم حنا دابا خارجين، صراحة واحد الجو زوين بزاف، وكانت الشتا في الصباح وقلت الله تمشي نخرج غنتمشى شوية. المهم هانتوما ايوا هادشي اللي كاين. المهم غادي نديرو بعض اللقطات من الفيديو. صراحة واحد الجو، واحد الطبيعة كيف دايرة، ناري شحال زوينة وحق الله العظيم، واحد الجو مزينات والشتا وكاين البرد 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 ولابسه. المهم حنا قراب اصلا من الدار، هانتوما كتشوفوا، هانتوما الطبيعة كيف دايرة. المهم حنا غادي لواحد البلاصة كتكون عامرة بزاف بالناس، غادي نمشي حتى لتما وغادي ندير لكم فيديو غادي نوريها لكم. انتوما ما ديوش على الزيت، الزيت لحتو. انتوما المهم ضربني البرد ما شكيت عليكم. المهم هانتوما شوفوا الشوفله، عطا الله الخير، الشوفله تبارك الله. شوفوا هانتوما بغيت نوري لكم الشوفله، هيا هانتوما البنات شوفوا الشوفله، شوفوا تبارك الله واحد الجو كي داير، عطا الله الخير. كاين القزبور، كاينه الفلفله باقي بالليل. الشوفله هانتوما ها هي الشوفله. المهم عطا الله الخير، صراحة هادشي زوين بزاف، ومع الشتا تبارك الله مغيسه الدنيا ولكن مزينة. المهم بالنسبة لي سولنا اش من بلاصة هادي، المهم هادي الكفيفات، حيت ولد خالتي كاين هنا في الكفيفات. المهم هانتوما شوفوا الشوفله، المهم عطا الله الخير، كاين القزبور، كاين الفلفله، كاين يعني كاين كلشي. هانتوما هنا الكفيفات معروفين بهذا الشيء، هذا الخير هذا. هانتوما يا البنات، المهم خرجت وبغيت نشارك معكم هاد الخرجه هادي. المهم الغزالات ديالي هانتوما كيف ما كتشوفوا دوزنا الوقت زوين بزاف بزاف، ودرت لكم بعض اللقطات في هاد البلاصة هادي، وشاركت معكم هاد الاجواء الطبيعية اللي زوينة بزاف. المهم هذا الخال ديالي المهم تا هو خدام في هاد الفيلم هادي، هو اللي قال لي يلا. وين عيني ربي كون كلاسي برخي. لا كنضحك معكم. المهم البقعة البنت نضحكوا شوية ونزاو شوية هادشي اللي كاين. المهم شكرا بزاف بزاف حيتاش كملتوا الفيديو، وما تنساوش تبارطاجيو وديروا j'aime باش يوصلكم كل الجديد ديالنا ان شاء الله يا ربي، وتحية لكم.